السلام عليكم ورحمه الله. كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وفي هذا الفيديو هذا غادي نقول لكل واحد كيشوف هذا الفيديو هذا وهو مريض يا ربي تشافيك وتعافيك يا ربي امين. المهم الوصفه ديال اليوم ان شاء الله الصراحه انا احتاجيت غادي نديرها لان حاليا كنستعملها على ودي الكحبه. جيت غادي نصاوبها قلت راه نبارطاجي معكم فيديو فيها لان غادي نصايبها ومشات عاوتاني ما غاديش نبارطاجيها بحال بزاف ديال الوصفات اللي كنديرهم ومجرباهم شخصيا وكينفعوني الحمد لله في الظرف ديال 3 ايام 4 ايام على حسب الذات ديال كل واحد والمناعه ديال كل واحد. المهم هذه الوصفه هذه اللي غنقدم لكم اليوم ان شاء الله هذه ديال الكحبه، يعني خاصه بالناس اللي عرفتوا اما كيجيهم الريح وكتكون فيهم كحبه قاصحه وناشفه اولا كيفوتهم الريح وكتبقى الكحبه. شحال من واحد كيفوتوا مثلا البرد كيضربوا البرد اولا كيتروح اولا كيجي هذا الريح كيفوتوا الحال ولكن كتبقى فيه الكحبه واحد 3 شهور ولا. هذه الوصفه هذه باذن الله ان شاء الله تقدر في ظرف 3 ايام. المهم انا كنت مجربها شحال هذه 3 ايام كتمشي منك الكحبه، ولكن كنقول لكم دائما على حسب كل واحد وكل واحد وذاته كل واحد وكيفاش يعني كيفاش كنقولوا كتفاعل الذات ديالو مع ديك الحاجه اللي دخل. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف الوصفه هنا كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا نص معلقه نص معلقه ديال خرقوم بلدي. هاي هذا خرقوم بلدي اولا خرقوم عرق مطحون، نص معلقه ما تفوتوهاش، نص معلقه صغيره. وهنايا عندي راس المعلقه ديال الملحه، والاحسن تكون ملحه حيه، يعني الملحه ديك ديال الحجره ماشي الملحه ديال الحانوت. وكالعاده الضيف ديالي مشاركني في الفيديو. المهم قلت لكم الملحه هنا عندي درت انايا الملحه حيه يعني الملحه ديال الحجره. بغيتوا تستعملوا الملحه العاديه اللي كناخذوا في الحانوت الساشي العادي حتى هي ممكن تستعملوها ماشي مشكل. صافي هادوما القياس اللي غادي تستعملوا كما قلت لكم نص معلقه ديال خرقوم بلدي وهنايا راس المعلقه ديال الملح. غادي نديروهم بجوج بيهم في واحد الكاس. المهم انا حيت كنستعمل هكا الفنجان باش كنشد العبار ديالي الوصفه خديتها انا بالفنجان. صافي غادي نخويهم هنايا ما قلت لكم خويتهم هنايا وغادي نجيبوا الماء يكون غليان، الماء غليان فحال هذا. يلا صافي طفيت عليه جبته صافي وغادي نخويه عليهم ونحركهم. ها هو غادي نعمرو حتى لهذا الحد هذا. سمحوا لي هنا حيت كنقطع حتى ولدي كيكون كيهضر ما غاديش تسمعوني شنو كنقول كاع. الله يحفظ وليداتنا ووليداتكم. المهم هنا كيف ما قلت لكم صافي كنحركوهم. كتاخذوا هنايا الفنجان ديالكم وهو سخون على ما يدفى شويه ماشي حتى يحرقكم. كتاخذوا كديروا 3 ديال الجغمات، 3 الجغمات. كل جغمه كديروا بها الغرغره، يعني عرفتوا الغرغره راه كلشي عارفها. كتغرغروا بها بحال كتنقيو ديك الحلق ديالكم، كتغرغروا المره الاولى الثانيه الثالثه صافي. وكتاخذوا الباقي كتصفيوه وكتشربوه. كيف ما كتعرفوا الخرقوم بلدي راه كنطيبوا به كنشربوه مع الماء ولا هذا راه ما كيدير والو. شويه الملحه ما غادي دير حتى شي حاجه، يعني حتى الا ما نفعتناش ما غاديش تضرنا. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا انا وصلت لكم المعلومه وصلت لكم الوصفه. كيف ما قلت لكم كديروها في الصباح على الريق وفي الليل قبل ما تنعسوا. وكنتمنى ان شاء الله تكون سبب في الشفاء ديالكم من الكحبه، الناس اللي كيعانيوا من الكحبه اولا الكحه تكون الشفاء ديالكم. وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم فقط لانني بغيت نشرح لكم. ودائما ان فاش كنكونوا نهضروا هكا عادي بلا مونتاج ضروري كيكون الفيديو طويل. ايوا كنتمنى لكم الشفاء ان شاء الله يا ربي وخليتكم في امان الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.